السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم جريوة الملكة. غنصايب معكم دابا الدرس ديال الرامده، كيجي في الكميمات وفي القب وفي شي قميصات تما اللي بغيتو ديرهم في هذا الصيف، وتبعوا معايا الطريقة غيطلع لكم هذاك الشيء ناجح. اللي ما كتعرفش تتبع معايا الطريقة غتعلم. ومن بعد هنايا دابا غنوريكم دابا كيفاش تبداو البداية ديال دابا ديال جوج الوان. هانتوما كيفاش كندخل دابا الخيط باش ندير اللون الاخر الصفر. هنايا ديك اليد اللي وريتكم قبيلة درتها على حساب ثلاثة ديال سنينات. هذا غنديرو على حساب جوج، الضرس ديال جوج اللي في القب. دابا هنايا غادي نخدم معاكم. هنايا كندير جوج دورات ديال الخيط، وهنايا من بعد غادي ندير عاوتاني هكاك بنفس المشكل على داك الرويس الاول مع الثاني. صافي دابا غادي نبقى ندير الحبيك. هانتوما كتشوفوا العكس ديال الخيط كدوروه لعندكم باش كتبقاو تحبكوا. انا ما درتش تقريبا، درت هنايا جوج حبكات والثالثة ضربتها في ديك العين اللي حداها. غنعطيكم جوج طريقات نتوما اللي عجباتكم غديروها. هاد الطريقة الاولى دابا هذه ديال جوج ضربات وضربه الاخرى في عوينه اخرى. هذه غديروها دابا، هاد الراس الاخر غندير فيه ثلاثة ضربات، ثلاثة الحبيك نغلفو على ثلاثة، وانتم ديك الساعة اللي عجبكم نتوما راه غادي ديروه. انا تنوري زعما دوك اللي ما كيعرفوش وهداك الشيء تعلموا مزيان، الواحد الانسان يعرف كل شيء. هانتوما دابا شوفوا كي دابا نخدم دابا هكا. دابا انا غنبدا نغلف دابا داك الراس ديال سنينه ديال الضرس. هانتوما هيا الاولى، الثانية، ها الثالثة. في هذيك العين وحده، عين وحده كضربي فيها ثلاثة المرات. صافي نقدروا نمشيو للاخرى عاوتاني باش نبداو الدرس. هانتوما دابا، هانتوما ديروا معايا، تبعوا معايا الفيديو باش تعرفوا وتفهموا. هانتوما دابا انا دابا درت الراس الاول، غندير الراس الثاني. هانتوما عاوتاني نبداو ندير سميتو جوج دورات هكا، عاوتاني نعاودو نلاقيهم بجوج وندير عاوتاني جوج دورات. شوفوا دابا نغلف. من بعد ما نغلف دابا هانتوما هذه دابا درت فيها شحال جوج. خليت دابا باش نوريكم نيت مزيان باش تفهموا. هانت دابا جيت للثانيه، العين الثانية شوفوا هانتوما في الوسط، وغنحبك هكا. نتوما اللي عجبتكم هذه اللي مغلفه على ثلاثة هكا ديروها، هذيك اللي على جوج ديروها، نتوما على حسب اللي كيعجبكم. هذا بان هذا القب هو اللي كنخدم فيه. قبيلة راه وريتكم اليدين كيفاش مخدومين. ها نتوما غنمشيو هكا حتى نكملوا هذا اللون ديال اللون الصفر. نتوما بغاو عاوتاني تدخلوا اللون الاخر، بغيتوهم ملونين وانتم على حسب، كاين اللي كيبغيهم ملونين، كاين اللي كيبغيهم لون واحد، كل على حسب شنو اللي كيعجبو. ها نتوما دابا تبعوا معايا. من بعد دابا ملي غادي نكمل هذا اللون. الا عجبكم الفيديو ديروا like وما تنساوش abonner. ها نتوما حنا دابا نكملوا دابايا، نكملوا هاد الخدمة. دابا نتوما شوفوا الطريقة اللي غندير معكم دابايا. ها نتوما كيفاش ديروا الخيط وتخدموا فوق منه باش ما كيبانش مع الخدمة. عندما دابا ماشي غندير هذاك اللون الاخر، وانتم على حسب الا عجبتكم شي حاجة ما عرفتوش شي حاجة ولا هادي خلوها لي في ال commentaire ان شاء الله نوريها لكم مزيان. هانتوما دابا عاوتاني دابا غنبدا داك اللون الشيبي، وانتم اللي عجباتكم راه غادي ديروها، وان شاء الله باقي نوريكم ان شاء الله خدمات اخرين ان شاء الله. هانتوما دابا انا درت الراس الاول ودابا نجمعتو الثاني، هو غادي نحبكوه بحال اللي درت الطريقة الاولى. هانتوما دابا انا غادي نبدا نغلف، واخا شي شوية التصوير ما باينش بزاف. هانتوما يا غنمشي دابا عاوتاني للثاني هكاك. ايوا هانتوما دابا الراس الثاني بحال الشي اللي درنا في الاول. ايوا مع السلامة.